السلام عليكم، معكم شريف الحجار. النهارده هتكلم معاكم عن عقد العمل غير محدد المدة. عقد العمل غير محدد المدة هو أحد أنواع عقود العمل الفردي المذكورة في قانون العمل رقم 12 لسنة 2003. عقد العمل الفردي بيكون ما بين شركة وموظف. عقد العمل غير محدد المدة بيكون مذكور فيه تاريخ البداية ومش مذكور فيه تاريخ النهاية. بيتحرر باللغة العربية من 3 نسخ، نسخة للشركة ونسخة للموظف ونسخة بتروح للتأمينات الاجتماعية. عقد العمل بيكون مذكور فيه بيانات الموظف وصاحب العمل، نوع العمل اللي هيقوم بيه الموظف، الأجر اللي هيتقاضاه الموظف، وفترة الاختبار. فترة الاختبار بتكون مدتها 3 شهور مرة واحدة عند صاحب العمل حتى لو مسمى الوظيفي اتغير. طيب ايه هي الحالات اللي من حق الشركة فيها انها تنهي عقد العمل غير محدد المدة؟ في 8 حالات من حق الشركة فيها انها تنهي عقد العمل غير محدد المدة. الحالة الأولى موجودة في مادة 69 وهي ارتكاب العامل لخطأ جسيم زي انتحال شخصية أو تقديم أوراق غير صحيحة. الحالة الثانية موجودة في مادة 124 وهي حالة العجز الكلي أو حالة العجز الجزئي وعدم قدرة الشركة على توفير عمل مناسب للموظف. الحالة الثالثة موجودة في مادة 125 وهي بلوغ العامل سن 60، ولكن في حالة عقد العمل محدد المدة لا ينتهي إلا بانقضاء مدته. الحالة الرابعة وهي موجودة في المادة 127 وهي حالة إن الموظف لو مريض وخلص رصيد أجازاته المرضي وخلص رصيد أجازاته السنوي. هنا من حق صاحب العمل إنه ينهي العقد، ولكن بيخطر الموظف قبل انتهاء رصيد أجازاته 15 يوم. وفي حالة إن الموظف لو خف قبل انتهاء رصيد أجازاته مش من حق صاحب العمل هنا إنه ينهي العقد. الحالة الخامسة وهي موجودة في المادة 129 وهي حالة الحكم النهائي على الموظف بعقوبة جنائية أو جريمة مخلة بالشرف. الحالة السادسة وهي موجودة في المادة 196 و 197 وهي حالة الإغلاق الكلي أو الجزئي للشركة أو تقليص حجم العمالة أو النشاط، وهنا بيتقدم صاحب العمل للقوة العاملة بطلب بيذكر فيه الأسباب وفئات العمالة اللي هيستغنى عنها، واللجنة بترد عليه خلال 30 يوم. وفي حالة الرفض من حق صاحب العمل إنه يقدم تظلم، وفي حالة الموافقة هنا صاحب العمل بيبلغ العمال والمنظمة الرقابية. وفي الحالة دي صاحب العمل بيدفع لكل عامل على أول 5 سنين شهر لكل سنة، ومن السنة السادسة شهر ونص لكل سنة. الحالة السابعة وهي ثبوت عدم كفاءة الموظف طبقا للوائح المعتمدة، وهنا بيلجأ صاحب العمل للقوة العاملة والمحكمة العمالية. ومن ضمن الأوراق اللي بيقدمها صاحب العمل هي معدلات الأداء. أهم حاجة هنا إن معدلات الأداء يكون سبب انخفاضها هو الموظف نفسه مش أسباب خارجية زي الكساد الاقتصادي مثلا. والحالة الثامنة هي عدم صلاحية الموظف خلال فترة الاختبار. طب فترة الاختبار بيكون مدتها قد إيه؟ فترة الاختيار للشركة وللموظف بتكون شهرين في حالة إن الموظف اشتغل في الشركة أقل من 10 سنين، وبتكون 3 شهور في حالة إن الموظف اشتغل في الشركة أكتر من 10 سنين. وبيتضاف على فترة الاختيار عدد أيام المرضي في حالة مرض العامل أثناء فترة الاختيار، وده طبقا للمادة 113. ولو الشركة ما ادتش الموظف فترة اختيار بتدفع له المقابل لفترة الاختيار سواء شهرين أو 3، وده طبقا للمادة 118. الفصل التعسفي في حالة إن الفصل التعسفي من جانب الشركة، هنا الشركة بتدفع للموظف شهرين على كل سنة خدمة عمل بها الموظف لدى الشركة بالإضافة لمقابل رصيد أجازاته وباقي مستحقاته، وده طبقا للمادة 122. ولو حالة إن الفصل التعسفي من جانب الشركة، هنا من حق الموظف إنه ياخد ساعة كل يوم أو يجمعهم وياخد يوم من حق الموظف إنه يختاره ويخبر صاحب العمل بيه، وده عشان يبقى عنده فرصة إنه يدور على شغل، وده طبقا للمادة 116. طب احنا هنا اتكلمنا عن الحالات اللي من حق الشركة فيها إنها تنهي عقد العمل غير محدد المدة. هل من حق الموظف برضه انه ينهي عقد العمل غير محدد المده؟ في 4 حالات من حق الموظف فيها انه ينهي العقد بتاعه. الحاله الاولى وهي اثناء فتره الاختبار. اثناء فتره الاختبار من حق الطرفين ان هم ينهوا العقد بدون ابداء اي اسباب. الحاله الثانيه وهي ان الموظفه بتنهي العقد بتاعها لاسباب تتعلق بالحمل او الولاده او الزواج، وهنا الانهاء يعتبر بمبرر المشروع. الحاله الثالثه وهي ان صاحب العمل اخل بالتزامات جوهريه او تعدى على العامل، هنا الانهاء من جانب صاحب العمل بمبرر غير مشروع. والحالة الرابعة هي أن الموظف بينهي العقد بتاعه لأسباب تتعلق بظروف صحية أو اجتماعية أو اقتصادية، وهنا الموظف بيقدم استقالته في وقت لا يتعارض مع مصلحة العمل. هسيب لكم في الديسكريبشن كل المصادر لو حابين ترجعوا ليها، ولو حد عنده أي سؤال يسيبه في كومنت. أشوفكم في فيديو جاي.